كيفاش كيكون. برومييرمون عندنا اللي كيكون عندنا لو سالير دو باز، ها هو لو سالاري عندنا خدام في الشركه كنخلص كيكون سالير دو باز. سالير دو باز هذاك هو اللي كيكون كونفونسيونيل مع لونتربريز اللي خدام عندها. يقول لك نعطيك ان سالير دو باز كيكون في واحد لو مونطون ياك، كنزيدو عليه كيكون عنده بارفوا كتكون عنده دي زور سوبليمونتير. شنو هما لي زور سوبليمونتير؟ هما السوايع الاضافيه، لي زور سوبليمونتير. هادشي راه كلشي راه غير بحال تنعاودو حنا الكل، اما هادشي ديجا عندكم. لي زور سوبليمونتير كنزيدوهم. هاد لي زور سوبليمونتير السوايع الاضافيه كيزيدوهم على السوايع اللي كيتخلص عليهم اون برانسيب اللي كياخذوا من هاد السالير دو باز. مثلا ندير مع الشركه 6000 درهم في الشهر، في الاخر ديال الشهر كتزيدوا واحد 600 درهم ولا 700 درهم كيديروا معاه. عطيتكم الباريم ديال لي زور سوبليمونتير الا كانوا كونفونسيون، الا كان بارفوا كيديروا على حساب الساعه، شحال من ساعه خدم. مثلا خدم ساعتين في النهار ومثلا في الشهر كاع زاد واحد 14 ساعه 15 ساعه زاد 20 ساعه ماكسيموم كاع 30 ساعه اللي زادها 30 فوا مازال 5 دراهم في الساعه ولا 6 دراهم ولا 10 دراهم على حساب لو طو كونفونسيونيل، على حساب لو مونطون ديالو باش خدام. دونك كنديروا مثلا 29 ولا 30 ساعه اللي خدمها فوا 5 درهم ولا 6 درهم على حساب داكشي اللي متفق عليه مع لونتربريز. هذا بروميي بوين. دوزيام بوين كاينه واحد بريم دونسيانتي كنسميوها بريم دونسيانتي. هذه اوبليغاتوار، هذه خاصو ياخذها. دابا هادشي اللي كنهضروا عليه كلشي اوبليغاتوار. هادو راه يقدر يزيد هاد السوايع يقدر ما يزيدهمش. الا خدم غير السوايع ديالو اللي من 8 ل 12 جوج 7 ولا جوج 6 مع ديال مع لونتربريز. ملي كتحل لونتربريز الصباح كيخدم مع 12 ونص كيمشي يتغدى وكيرجع مع جوج ونص كيخرج مع 6 ولا مع 7 مع ما كتخدم لونتربريز ديك الوقت ديالو. الا زاد سوايع بارفوا عاوتاني بور لي كونطابل. دابا نتوما ان شاء الله تشوفوه يزيد بوندون لا بيريود ديال لا ديكلاراسيون ديال سوا ديال لا تيبيا سوا ديال لياس سوا ديال دونك لي طرافو دو فان ديكزارسيس. هادشي كامل كيزيدو دونك كنزيدوه السوايع. بارفوا عاوتاني مثلا لي كوميرسيو كيكون ديبلاسي الا كيقول لهم مثلا انا راني كنت خدام وزدت بقيت مع واحد الكليان حتى ل 10 الليل 11 ديال الليل راني بقيت جالس معاه. راه ملي كيكون جالس مع الكليان وكيطريطي معاه افير ولا كيطريطي معاه واحد لا فونت مع حتى ل 10 الليل راه ماشي جالس معاه غير هكاك، لا راه سي اون بيرد دو طون اللي محسوب عليه. اوكي دونك تقدر حتى هو يحسب دي زور سوبليمونتير. اوكي سينو الا ما دارش هادشي كامل كياخذ السالير دو باز ديالو لي كونفونسيونيل مع لونتربريز اللي تعاقد مع لونتربريز على قبل. دونك بريم دونسيانتي سي اوبليغاتوارمون خاص يعطيها لونتربرونور ولا لومبلويور. هذاك الباترون كيعطيها لو سالاري ابارتير. عطيتكم لو طابلو راكم قال كتنساو لان هادشي عطيتكم لو طابلو ديالو ولا نسيتو ماشي مشكل. فكركم هو الطابلو عندكم غتشوفوه. دونك لو طابلو هو هذا البريم دونسيانتي. عندنا ابارتير من عامين اونتر 2 اني اي 5 اني عنده 5%. ما بين 5 و 12 عام عنده 10%. ما بين 12 عام و 20 عام عنده 15%. ما بين 20 عام و 25 عام عنده 20%. هادشي من السالير دو باز. و الا كان سوبيريور على 25 الا كان عنده اكثر من 25 عام ديال لونسيانتي ديال الاقدميه هي يكون عنده 25% مناش من السالير دو باز. اوكي كنعطيوها ليه هنا فين كتكون. فهموني مزيان. دابا هذا بروميي بوين. بلس كيكون عندنا بريم باغ اكزومبل بريم دو ريسبونسابيلتي. يكون واحد مثلا كنعطيوه مثلا شيف دو كاس شيف كونطابل ريسبونسابل ادمينستراتيف. دونك هادو كتسمى بريم دو ريسبونسابيلتي كنعطيوها له. هذا تقدر تعطيوها له نقدر ما نعطيوهاش ليه كان هو اصلا افيكتي لهذا لو بوست نقدروا ما نعطيوهاش ليه على حساب لا كونفونسيون. هادشي شفناه في لي كونطرا طرافاي في كونطرا طرافاي وهضرنا عليه. بلس بريم دو ريسك. باغ اكزومبل قلنا لكم كوا كاين باغ اكزومبل دابا كتشوفوا جروب كات شنو اللي كيمشي هذاك اللي كيهز هذاك اللي كيهزو الفلوس كيهزو لي فون فلوس كيهزوهم اللي كيمشي ديبلاصا راه كيتخلصوا على بريم دو ريسك من غير السالير ديالو كيتخلص على بريم دو ريسك. لان هو هذاك ملي كيكون غير يفطر ما كيعرفش الشفاره واش غادي يتلاقاو معاه يضربوه يقتلوه ولا غير يضربوه يجرحوه هادي يضربوه بموس. يعني هذا كيتسمى بريم دو ريسك.
اوكي ميم حتى بالنسبه للناس اللي كيكونوا خدامين عاديين خدمه عاديه راه كيكون عنده اون بريم دو ريسك. شنو هو باغ اكزومبل الا كان ديبلاصا بريم دو ريسك ديال الطريق المال اللي كيصوب لانه سي ريسك هذاك اللي كيكون خارج انسان مخلي وليداتو غادي شاد الطريق سي ريسك هذاك لانه كيكون شاد الطريق ما عرفش الافات شنو كيطرا فيها دونك سي بريم دو ريسك. هذا هذه بريم سو فون دي باش كنونكوراجيو هذوك الناس اللي تيخدموا كيبذلوا مجهود باش كنعاونوهم حتى كنقولوا كنشجعوهم باش يخدموا باش تكون عندهم واحد لو روندمون باش يخدموا في لونتربريز ويعطيو من جهدهم ويبذلوا مجهودات باش يخدموا كيكون محفز باش يخدم. هادشي علاش كنزيدوهم. كاين عندنا لي بري لي انديمنيتي دو ديبلاسمون. انديمنيتي دو ديبلاسمون هذه كتكون اون جينيرال عند لي كوميرسيو انديمنيتي دو ديبلاسمون. اوكي كيديبلاصا كنعطيوه لي زانديمنيتي عليها. كنعطيو انديمنيتي دو ترونسبور. هذه انديمنيتي دو ترونسبور ماشي غير الترونسبور ماشي غير لي كوميرسيو ولا كتكون ميم بوغ لي سالاري سالاري الا كانت لونتربريز بغات تعطيو ولا كان كونفونسيونيل نيت معاها اللي كدير مع الكوطا تقول لك راه دي زانديمنيتي دو ترونسبور. ولا كيكون عندها اصلا ترونسبور ديالها ما كتعطيكش انديمنيتي كيكون عندها ترونسبور ديالها. ولا كان الكوميرسيال كيمشي عاوتاني كيقول راه كون لا راه كيعطيو حتى هو انديمنيتي ترونسبور. كتكون هذه خاصها تكون جوستيفي. غنشوفوا علاش هذه جوستيفي. اوكي غادي نزيدوا واحد الفري دونك من غير هادشي. دونك هادوما يقدر يكون عندنا عاوتاني دي بريم اخرين لي بريم ديال عاودنا لي بريم هنا بور ملي كيكون ليسونسيمون دي زانديمنيتي دو ليسونسيمون. هادشي كلشي سون دي اكسبسيون. هادو راه ديك الساعه نشوفوا شنو هو لو سور ديالهم. دابا باش نحسبوا السالير من السالير دو باز للسالير بروت هذا هو السالير بروت. faut faire attention salaire brut global. donc salaire de base plus هاد les sortes ديال les avantages ولا sorte ديال les avantages كنسميهم. كاين عاوتاني دي بريم دي زيد ديال لوجمون كنكونوا كنعطيو اللوجمون حتى هو هادشي اللي كيكون عندنا بليزيور زيليمون. كيكون عندنا اللوجمون كنعطيوه دي زافونتاج اونيما كنعطيوهم مثلا كنقول هاد دونك هادشي حتى هو كيتزاد هنايا. دونك هذا كلهم هادو الا جمعناهم يعطيونا سالير بروت global. donc salaire brut global est égal salaire de base plus prime donc plus les heures supplémentaires plus les heures supplémentaires plus prime plus les avantages. donc les avantages حنا شفناهم دابا. هذا هما لي بوان. دونك ها السالير دونك من السالير دو باز للسالير بروت جلوبال هادشي اللي عندنا. دونك من السالير بروت جلوبال خصنا ندوزو السالير بروت امبوزابل. شنو هو السالير بروت امبوزابل؟ هو داك اللي كنبداو ابارتير من هذاك لو سالير كنبداو نقصو كنبداو نفرابيو هو لا باز ديال هذوك لي كوتيزاسيون اللي كيختار الاقتطاعات كنسميهم الاقتطاعات على لماذا على هذاك السالير ديال هذاك لو سالاري. الاقتطاعات كنجيو من هنا كناخذوا السالير بروت. ملي كيجي هذاك لو سالير بروت امبوزابل اش كيساوي égal salaire global salaire brut global moins les indemnités de transport justifiées. En général, d'abord, il y a plusieurs indemnités. Les indemnités de transport justifiées. De transport, des indemnités de transport, les indemnités de transport justifiées. C'est qu'on justifie, ni des factures. OK? Donc, maintenant, salaire de base
وعندنا salaire brut global وعندنا salaire brut imposable. OK. Donc ندوزو دابا شنو هما لي زيتاب بور. دونك اللي كنوصلو دابا للسالير بريت امبوزابل اش كنبداو نديرو دابا. دونك كنبداو نقصو لي كوتيزاسيون ديالنا. عندنا شنو هما لي كوتيزاسيون اللي كيكونوا. دونك برومييرمون عندنا دي كوتيزاسيون اوبليغاتوار يعني ملزمين اننا نديرو. شنو هما؟ برومييرمون عندنا لا سينيسيس. دونك فيها لا سينيسيس. شنو فيها هاد لا سينيسيس؟ لي زوبليغاسيون ديال لا سينيسيس اش عندنا؟ عندنا فيها بريستاسيون سوسيال. بريستاسيون سوسيال لوطو ديالها هو 4.48%. مناش السالير وي امبوزابل. حيت حنا قلنا هاد السالير وي امبوزابل هو اللي عندهم طاكسيو عليه، اللي عندهم نفرقوا عليه هاد لي كوتيزاسيون. بريستاسيون سوسيال عندنا امو اسيرونس مالادي اوبليغاتوار. امو شحال عندنا؟ لو طو ديالها هو 2.26% من السالير بروت امبوزابل. هادو اوبليغاتوار. هنا في البريستاسيون سوسيال عندنا واحد لو بلافون اللي هو قلنا لكم شحال من مره 6000 درهم. ولا ضربتو 6000 درهم في 4.48 غتعطيكم 268.8. توجور الا كان السالير كيفوت هذا كيفوت هاد 6000 درهم راه لا كتبلافوني على 268.8 درهم هو لو مونطون انفيرسي. ما كنديباسيوش هاد لو مونطون انفيرسي. اوكي. دابا غنشوفوا لي كوتيزاسيون فاكولتاتيف. كنسميهم فاكولتاتيف ولا كونفونسيونيل، يعني ما كنكونوش ملزمين بهم. دونك كتكون على حسب التعاقد ديال الشركه اللي انا خدام فيها مع واحد لورغانيزم اللي عندنا حنا. شنو هما هادو؟ فاكولتاتيف ولا كونفونسيونيل. كنسميهم كونفونسيونيل. عندنا لا سيمير. هاد لا سيمير ما عندناش حنا على حسب كل شركه وكيفاش شحال لو طو باش كتعاقد مع لا سيمير. تقدر تكون 3 4 5 6%. ما كاين عندنا عطيتكم في الكور شنو هي لا ليميت ديالها. تقدر تكون 3 4 5%، 3 ولا 4 ولا 5 و 4 و 5 و 6. المهم اشاك فوا نتوما سلون لي زانفورماسيون اللي كتكون عندكم. هذه برومييرمون. تقدر تكون عاوتاني واحد اسيغونس كومبليمونتير، اسيغونس مالادي ولا اسيغونس مالادي كومبليمونتير. تقدر تكون عاوتاني واحد لاكيس ديال لا روتريت، كيس بحال دابا كاين عاوتاني كتكون واحد لاكيس دو روتريت كومبليمونتير. دونك حنا في المغرب عندنا لا سيمير وعندنا كيلكو كونفونسيون اللي عندنا مع دي زورغانيزم. هادو راه كيكونوا فاكولتاتيف. ميم حتى لو سالاري يقدر يدخل لونتربريز يديكلاري، يقول لهم سيدي انا بلا ما ديكلاريني في لا سيمير وفي هادو ديكلاريني غير هنايا الى لو دغوا. اوكي. دونك نتوما اللي خصكم تعرفوا هو انه لو سالاري راه عنده لوبليغاسيون ديالو هنايا هاد بريستاسيون في لا سينيسيس، بريستاسيون سوسيال ولا هادو كونفونسيونيل. ولكن الا كانوا خصكم تحسبوهم. شنو كنزيدو عندنا لي فري بروفيسيونيل. هادو باش تحسبوا ديال لي فري بروفيسيونيل اون جينيرال كيكونوا 20%. مي كاين دي طو اخرين بور دي تيب دو طرافاي اللي كيكونوا اكسبسيونيل بحال اللي كيكونوا في لا بيش اللي على حساب ملي كيكونوا واحد 3 تيب. مي اون جينيرال عندنا 20%. دونك بروميير عندنا لي فري بروفيسيونيل 20%. شنو اللي عندنا اخر؟ عندنا لو رومبورسمون دونبران. الا كان لو سالاري واخد كريدي لو رومبورسمون دونبران.
عندنا الغومبورسمون دونتران سوا يكون عندنا بور لوجمون سوسيال يعني السكن الاقتصادي soit pour logement non économique, soit logement social ou économique, soit logement non économique. Pour logement social, شنو عندنا؟ كنحسبوا شنو كناخذوا له؟ كناخذوا له لا تريت كامله، كنديروا لا ديديكسيون ديال لا تريت كلها، لا تريت. Pour logement non économique, كنحسبوا له غير لي زانتيغي تي تي سي. وهادشي راه قلت لكم با مال فوا لي زانتيغي تي تي سي. لكن عندنا لوجمون ايكونوميك كنحسبوا غير لا تريت كنقصوها، هي اللي كنقصوها من هنا. الا كان عندنا هذاك لو صالير واخد لوجمون نون ايكونوميك ستادير موين، الموين و هود كام هو ستوندينغ باردون، كنحسبوا له لي زانتيري تي تي سي هما اللي كنقصوهم هنا، كنحسبوهم في لي سوم ا ديدوير. اوكي دونك هذا هو اللي عندنا حنا. دونك هادو كلهم كنقصوهم، اللي كاينين كنقصوها. المهم هادو اوبليغاتوارمون كنقصوهم، هاد جوج الاولانيين. ما تنساوش ديما لو بلافون، هادو كونفونسيونيل، هادو كنقصوهم حتى هما باش نحسبوا ليا، وهادو حتى هما الا كانت كنقصوهم اوبليغاتوارمون حتى هما كنقصوهم. اوكي pour arriver le salaire net imposable من salaire brut imposable salaire net imposable. هنا كنبداو نقصوا، ماشي كنزيد كنقصوا موان، هادو موان اوبليغاسيون، هادو موان. دونك هنا موان موان، هنا موان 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 et le moins باش يتيغال هادو باش نوصلوا لهنا. Donc le salaire net imposable c'est le salaire brut imposable moins prestations sociales moins l'AMO moins les conventions. علاش كنديروا هادشي كامل؟ باش نحسبوا ليا، غنشوفوا كيفاش نحسبوا ليا à partir من le salaire net imposable. OK دونك حنا ملي كنوصلوا للسالير نيت ا بيي، دونك اشنو خصنا نقلبوا دابا؟ نقلبوا على l'impôt sur le revenu l'IR brut. نوصلوا l'IR net donc par l'intermédiaire ديال l'IR brut. l'IR brut اش كيساوي لنا؟ le salaire net imposable multiplié par le taux منين كيجيبو؟ دونك كنت عاطي لكم مي je vous donne encore هذا لو طابلو هو هذا. دونك قلت لكم ملي كيكون السالير انفيريور على السالير نت امبوزابل انفيريور على 2500 كيكون لو طو عندنا زيرو، ما كنفرابلو حتى شي حاجه على داك السالير نت امبوزابل. ملي كيكون لو سالير اونتر 2500 و 4166 كنضربوه في 10% وكنقصوها 250 هي لا سوما ديدوي. ملي كيكون عندنا السالير اونتر 4167 درهم 500 درهم 6000 درهم كنضربوه في 20% موان 667 et ainsi de suite. ملي كيكون عندنا السالير 15000 اي بلس، ملي كيكون عندنا كيف ديفوت 15000 درهم دونك كنضربوه في 38% موان 2033 موان 2033 درهم. هذا لو باغي مونسيون. كاين عندنا لو باغي انيول ما تحتاجوش، هذا ان شاء الله تخليو عندكم حتى العام الجاي ان شاء الله تحتاجوه في لا فيسكاليتي. دونك هنا لو سالير لير brut égal salaire net imposable fois le taux moins la somme à déduire. moins la somme à déduire. ملي كنلقاو هاد لو سالير هاد لير بروت، ملي كنلقاو كنمشيو كنلقاو خاصنا نلقاو لير نت هو اللي مهم عندنا حنا لان هو اللي غيديكلارا. دونك لير نت هو لير بروت. شنو كنقصو منه؟ كنقصو منه لي بيرسون كي سون على شارج ديال اش ديال هذاك لو سالاري. شحال من واحد عنده في الدار؟ اذا كان زوج عنده وليدات وعنده جوج ثلاثه الوليدات دونك على حساب. اذا كان عنده زوج عنده جوج وليدات كنقصو ثلاثه الناس. ثلاثه الناس يعني 30 فوا 3. دونك لو ماكسيموم لو بلافون اللي عندنا هنا اللي خصنا نقصو هو 180 180 درهم. علاش؟ لان 30 فوا 6 الماكسيموم خصو يكون عندنا هو 6 الناس. لو بلافون هو 6 الناس. بلافون هو 180. بلافون à déduire هو 180 درهم égal 180 درهم. Donc ce qui vous intéresse ici
علاش حنا واخا يكون متزوج عنده جيالات عنده 8 الوليدات لو بلافون عندنا هنا هو 6 بيرسون دونك هنا دونك on va faire fois le nombre de personnes à la charge du salarié. دونك ملي كنلقاو هاد اللي هي نت سي فاسيل دونك كنديرو كنوصلو السالير نت ا بي هو اللي غنخلصو به لو سالاري سالير دو باز سالير بروت global ماشي امبوزابل سالير بروت global moins la CNSS فيها prestation sociale moins l'AMO moins la CIMER moins assurance complémentaire il est 15 moins l'IF net هذا هو اللي غنحسبو هو اللي غنقصو حتى هو moins l'IF net pour trouver le salaire net à payer. Ok? شي عندنا دونك شي اللي عندنا هذا لو توتال ديال هادشي كامل دونك باش نغايفي السالير نت ا بي دونك خاصنا دابا نديرو لي كوتيزاسيون باترونال كوتيزاسيون باترونال هما لي كوتيزاسيون ديال لونتربريز اشنو كتفيرسي لونتربريز حيت كاينه لا بارتي اللي شفناها قبيله هما لا كوتيزاسيون ديال لي سالاري هما اللي كيفيرسوا هذوك لي طول اللي شفناهم دابا نشوفوا واش كتفيرسي لونتربريز اش كيفيرسي لو باترون رب العمل اش كيفيرسي اون كونتر بارتي ديال هذوك لي سالاري ديالو كيفيرسي عليهم واحد بارتي شنو كيكوتيزي برومييرمون شنو هما لي فيرسمون او لي كوتيزاسيون اوبليغاتوار عندنا في لا سي ان اس اس عندنا بريستاسيون سوسيال اسمها بريستاسيون سوسيال 8,98% 8.98% مناش توجور من السالير بروت امبوزابل دوزيامون عندنا بريستاسيون فاميليال هادو 6,40% من السالير بروت امبوزابل من هاد السالير بروت امبوزابل troisièmement عندنا لامو assurance maladie complémentaire assurance maladie obligatoire 4,11% من السالير بروت امبوزابل وعندنا dernièrement عندنا la taxe de la formation professionnelle taxe de la formation professionnelle هي اللي كتكتب لكم هذه كتمشي لو اف بي بي تي كتفيرسي لا سي ان اس اس و كتمشي لو اف بي بي تي دابا سي 1,6% اوكي هذه توجور من السالير بروت امبوزابل دونك هادو سون دي زوبليغاسيون هادو كيمشيو لا سي ان اس اس ماشي كلشي كيمشي هادو سون دي فيرسمون ديال لا سي ان اس اس كيمشيو كلهم تيمشيو لا سي ان اس اس اوكي سي ان اس اس اوبليغاتوار دونك كوتيزاسيون هادو اوبليغاتوار شنو كنلقى لنا لا سيمير هادو كونفونسيونيل سولون لو تو كونفونسيونيل سولون لو تو قلنا تو كونفونسيونيل et عندنا الا كانت assurance complémentaire assurance maladie complémentaire par exemple donc bon ça va le taux conventionnel il y a le taux conventionnel
اوكي دونك لا سوم ديالهم كتعطينا كنجمعوا هاد لا سوم كتعطينا لا كوتيزاسيون باترونال. دابا نشوفوا لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لي كوتيزاسيون بجوج سالاريال اي باترونال. نبداو بلي كوتيزاسيون ديال لي سالاريال. دونك لو ديبي اش كنديرو 6171 rémunération personnelle. انا ما نكتبش لكم الديتاي نعطيكم غير النيميرو كونت منين كناخذوا هذاك لو كونت. دونك rémunération du personnel ملي كنجيبوا هذه كنجيبوها من السالير برويت جلوبال. هذا بالديبي. من هنا كندوو في الكريدي دابا 4432 rémunération due au personnel. rémunération هنا salarié rémunération du personnel. شنو عندنا كناخذوا هذه من salaire net à payer هذه في الكريدي. اوكي شنو كنزيدو كنمشيو دابا كنديكلاريو لا سنه 4441 سي لا سينيسيس. هنا كاينه بريستاسيون سوسيال في الكريدي. بريستاسيون سوسيال بلس الامر 4443 cotisation هنا cotisation toujours cotisation سيمانه. بطبيعه الحال راه بالنون ديالها عندي لا سيمانه. cotisation هنا ديال لا سيمانه كناخذوها من الطابلو. شنو اللي باقي لنا دابا كناخذوا لي زوطر زورغانيزم 4444 اوتر زورغانيزم. هنا الا كانت عندي باغ اكزومبل اسيرونس كومبليمونتير كريدي. دونك باقي هي الديكلاراسيون ديالاش ديال لي 4452 4 ايطا ليا غتلقاو باقي مكتوب في البلون كونطابل باقي قديم عندهم باقي شادين حيت كان كيتسمى لي جير. دابا ولا كيتسمى ليا غتلقاو لي جير ماشي مشكل. المهم 4452 4 دونك ليا هنا ليا نت وفيها اتونسيون ليا نت. الا كان لافونس كنسولديو حيت ديجا هنا الا كان لافونس حيت ديجا لافونس كيكون كيفاش كناخذوا لافونس هنا كنسولديو لانه كيكون عندنا ديجا مكونطابيليزي لا موتي ديال الموا قلتها لكم كيكون 3431 في الديبي وكنسولديو بالكونت ديال التريزوري. اون جينيرال كيكون ليسبيس الا كيكون فيرمون صالح الا كان فيرمون هذيك لافونس اولا كيكون اون جينيرال اسبيس اللي كيكونش فيه ان مونطون كثير كيكون فيه 1000 1500 درهم 2000. دونك هنا كنسولديو ملي كنجيو هنا البولتان الصالير كنسولديو الا ما كانش افونس راه ما كنحسبوش. دونك 3431 افونس سور صالير. هنا لو مونطون ديال لافونس الكريدي ساشون الا كان ديجا ديبيتا لو 15 لا موitié بون او مومون ديال ولا لو جور ديال لافونس. دونك ديبيتا un solde, un compte de crédit ديال un compte de trésorerie. Donc هنا هذه الكوتيزاسيون سالاريال. دونك pour les cotisations patronales اش كنديروا؟ الكوتيزاسيون patronale كنديروا 6174 charge sociale. واش كنديروا هنا charge sociale لا توتاليتي ديالهم les cotisations اللي كدير لونتربريز كوتيزاسيون toutes les cotisations patronales اش فيهم؟ فيهم لا سينيسيس فيهم لا سينير وفيهم الا كانت اسيرونس الا كانت شي حاجه اسيرونس كومبليمونتير. لا سينيسيس هنا راه فيها دوك لي 4 كوتيزاسيون اللي هضرنا عليهم. اسيرونس هنا لاسيرونس كومبليمونتير
هادشي بلوس اسيرونس كومبليمونتير. شنو كنجيو هنا كندير خاصنا نديكلاريو لا سي ان اس 4441 سي ان اس. اشنو فيها هذه بطبيعه الحال كريدي ديال الديبي. دونك هذه اشنو فيها لا سي ان اس فيها بريستاسيون سوسيال فيها بلوس بريستاسيون فاميليال بلوس امو بلوس axe de la formation professionnelle. De la formation professionnelle. هادشي كلشي دابا راه درناه. اوكي لا سي ان اس اس. اوكي نديرو 4443 لا سيمات كوتيزاسيون. هادي كله توجور عاوتاني كوتيزاسيون سيمات. دونك لو مونطون ديال الكوتيزاسيون لا سيمات شحال لو مونطون كونفونسيونيل. هادشي واش كون. دونك هادو هما لي زيليمون اللي عندنا الا كانت اوتر اورغانيزم ثم كنزيدو 4444 اوتر اورغانيزم. اسيرونس حتى هي كومبليمونتير. مي داكور شنو اللي عندنا ملي كنجيو لو جور سالير اش كنديرو ملي كنديرو لو بايمون ديال داكشي. دابا ملي كنبداو نخلصو دابا درنا غير لي بولتان ديالنا السالير درنا البولتان ديال لي سالاري ودرنا لي كوتيزاسيون حطينا لي كوتيزاسيون سالاري. دابا غنبداو نحطو في الفلوس غنبداو نخلصو الناس. دونك لو جور ملي كنخلصو لو جور ديال السالير ملي كنخرجو السالير تتخلص لو 30 ولا لو 31 فان دو موا 30 du mois, le 30 du mois. Donc le 31 du mois, اش كنديرو هذيك كنجي كنصولدي الكونت ديال هذاك 4432 اللي كنا دايرينو ريمونيراسيون دي او بيرسونيل. رجعوا دابا شوفوا داكشي اللي هضرنا عليه ريمونيراسيون دي او بيرسونيل. كان في الكريدي يطلع عندي الديبي باش نصولديه بيرسونيل. باش كنصولدي بالكونت ديال الفيرمون بونكير كونت ديال لا بونك 5141 هذا الصالير نيت ابي في الديبي يتصولدا بالصالير نيت ابي صالير نيت ابي. ما تنساوش ديما اللي بالي هنا كديروا لا دات توجور وكديروا هنا اللي بالي صالير ديال فلان مسيو اكس مسيو ايكغيك انسي دو سويت. تنجيو نديرو الديكلاراسيون ديال لو جور ديال الديكلاراسيون ديال لا سي ان اس اس وداكشي تيكون عندنا باغ اكزومبل غيكون في لو 10 ديال لو موا سويفون. لانه بحال دابا الا كان هنا الموا 1 لو موا 2 عاد باش كنخلصوا الديكلاراسيون يعني لو 10 ديال لو موا سويفون. كنصولديو الكونت ديالاش باش كنصولديوهم هذوك ديال لا سي ان اس اس كنجمعوا ديال الديكلاراسيون ديال لا سي ان اس اس ديال لي سالاري وديال الباترونال كنجمعوهم بجوج. راه قلت لكم شحال مره وليت كيفاش كنخدموهم. دابا غنوريكم ايفيكتيفمون هنا كنصولديو هذاك لي كونت 4441 ديال لا سي ان اس اس كوتيزاسيون لا سي ان اس اس وكنصولديو الكونت ديال 4443 ديال لا سيمير كوتيزاسيون سيمير وكنصولديو 4444 كوتيزاسيون ديال لي زوتر اورغانيزم باش الكونت ديال لا بونك 5141 الكريدي. دابا هذا لا سي ان اس اس. هنا لا سي ان اس اس عارفين دابا راه فيها فيها كوتيزاسيون سوسيال باترونال كوتيزاسيون لامو تاكس لا فورماسيون بروفيسيونيل. لا في البريستاسيون سوسيال كنجمعوا ديال السالاري مع ديال الباترونال وفي لامونيت كنجمعوا السالاري مع الباترونال وكنزيدوا عليهم لا تاكس بروفيسيونيل كنزيدوا عليهم لي بريستاسيون فاميليال. هادشي كلشي كنديروه هنايا. دونك لا سي ان اس اس كلها هنايا. هنا كتخلص كنصولديهم. بغيتو ديروا ديتاي ولكن من الاحسن باش هنا الكونطابل ما كيكثرش عليه لي فلو. علاش كنديروهم كنجمعوا باش ما يكثرش عليه هو لي فلو ديال لي زوبيراسيون كيبقى عنده اوبيراسيون وحده لا سيمان. هنايا لي زوتر اورغانيزم هنا لاسيرونس مالادي كومبليمونتير. هنا الكونت ديال لا بونك
5141 هذا السولد ديال هادشي كامل يجي هنايا كيتصولدا لو كونت ديال هادو سي ان اس اس لا سيمير اي اسيغونس. باقي لينا حاجه وحده شنو هي؟ شنو باقي لنا في هذا لو كا هي اللي ديرتي غنسولديوها غنخلصوها انت كتخلص ليا توجور اون جينيرال كتكون في لو 20 لو 19 لو 20 ديال لو موا سويفون مثلا الا كانت كلاس لا ديكلاراسيون ديال لو موا 1 دونك كتكون في الموا 2 لو موا سويفون ديال شاك اني. دونك هنا كنسولديو الكونت 4452 4 ايطا ايجير غنلقاو ايير ايطا ايير ولا ايجير ماشي مشكل. هنا ليير نت غنسولديو ديبي باش بالكونت ديال لا بنك 5141 حيت كيتفيرسا الكونت بونكير ما كاينش ليسبيس دابا ولا بنك دونك سي هنا هي نت نديرو توجور كنديرو ليبيلي دونك l'impôt sur le revenu des salariés شكون هما دوك لي سالاري اللي هضرنا عليهم سالاري فلان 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 فلان